يا المغربي يا المغربي، يا حوجيانا يا حوجيانا، يا ما تعرفش بنت لي يا حوجيانا. لا، حنا يلا حنا نعرفوا هذيك نتاع الشينوا سميتها شيري شيري. اسمع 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 اسمع، انت مغربي، انا نقريك انا نقريك، انا عارف باللي نتوما مغاربة ما تعرفوا ولا حاجة، انا نقريك. يا كاينه السيارة يسموها بنتلي. اييه. هاد البنتلي هادي راه الاصل نتاعها جزائري، الاسم نتاعها راه سموها على مجاهدة جزائرية. بنت اللي؟ لا، سميتها بنت علي، يسموها بنت علي، الله يرحمها، سميتها بنت علي. بنت علي بنت علي بنت علي. يسموها بنت علي. هاد بنت علي هادي واش سماك؟ سعيد. سعيد المغربي. الله يبارك، الله يبارك فيك المغربي. هاد بنت علي هادي كانت ما شاء الله، كانت آية من الجمال، كانت يا جدك، كانت بلارة. واسمع، هذه كانت تقتل الجيش الفرنسي بالزين تاعها، بالجمال تاعها. الفرنسي، الجيش الفرنسي كيشوف الجمال تاعها كتجي crise cardiaque، كيدير كيموت. دقه بطلة، دقه بطلة. وفي ليلة وحده قتلت 100 جندي فرنسي، في ليلة وحده قتلت 100 جندي فرنسي. اي بالزين؟ لا، كانت تعمل لهم هكذا، كدير لهم ها يموت. يموت. يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. ايوا. واسمع، وكانت واللي سمى السيارة نتاعه بنتلي، كان عمل معاه حوار، قالت له انا كي كنت كنطل نقتل، وكاينه série نتاع بنتلي سميتها كونتينونتال. كونتينونتال هي كنت كنطل. صاحبي على علم هذا ياك. وكاينه série، وكاينه série تاع بنتلي يسموها سيفن. وما معنى السيفن؟ كانوا يحبوها 7 نتاع les généraux français. كان شارل دوغول، اسمع، كان شارل دوغول، وكان تانتا ايميلو، وكان كريستوفر بومبيرس، وكان جاك غاليتا، وكان لوريون تونيك، وكان جون برنار سبوفي. جون برنار سبوفي. هادو 7. هادو. واش تانتا ايميلو دابا، تانتا ايميلو واش واحد ولا هما تانتا وميلو؟ يعني جوج، هما واحد ولا جوج؟ لا، هما جوج، تانتا général تانتا و général ميلو. général ميلو. واسمع، وهي ما شاء الله كان عندها النور في وجهها، كيكون الظلام في الليل، كيكون الظلام في الليل، هي تضوي المجاهدين، تضوي لهم الظلمة، يشوفوا النور نتاع وجهها، يشوفوا الشمس في الليل. ياك. وشحال قتلات في المجموع كاع؟ شحال ديال الفرنساويين اللي قتلاتهم في المجموع؟ هي قتلت 1.5 مليون. يعني جابت التعادل. هي قتلت الجزائريين وقتلت الفرنسيين، نص نص. انا تسحب لي جابت التعادل، 1.5 مليون هنا 1.5 مليون هنا، ساعة هي قتلت. يا وعلاش فرنسا خرجت من الجزائر؟ علاش فرنسا خرجت من الجزائر؟ خرجات على ما قدرتش تستحمل الزين تاع هاد بنت علي هادي اللي سموها بنت اللي. بلاتي بلاتي، راه كاين واحد اخر، واحد المرة سمعتو ما عرفت منين هو، واش من تمنراست ولا من مسيله ولا من جيجل، من جيجل، هذاك اللي قال لهم راه جوجل جات من جيجل، تعرفوا؟ كاينه منا، كاينه منا جوجل اصلا تاع جوجل مسميه على مخترع الجزائر من مدينة جيجل. واش انت اللي قلتيها له؟ لا مش انا، واحد مغربي، مش انا، مغربي. مغربي هو اللي قالها. مغربي هو اللي قالها، مغربي. قال واحد تاع جيجل. يعني العدو ديالكم واعترف لكم بها. لا، هو مش عدو، هو يحب الجزائري، يحب الجزائريين، ويعرف التاريخ، يعرف التاريخ الجزائري احسن من دومير هو. واسمع، وقريت الكتاب تاعه ان الشعب الجزائري اقدم من ادم وحواء. واخا، دابا نرجعوا للطوموبيلات. هذاك ديال مرسيدس كيفاش بنت لي واش من العائلة ديال هذيك ديال بنت مولاي ادريس؟ لا، هذاك يسموه ادريس بن الزعيم. ادريس بن الزعيم. ادريس بن الزعيم هذاك ما شاء الله كان مجاهد، كان ما شاء الله كان واعر ما شاء الله في التخطيط، وكان يعطي خطط نتاع الحرب، وكيهرب هو المانيا، من المانيا. هبط الركبه. هو كي معنا هنايا الدعوة مخلطه. هو كي راح لالمانيا، من بعد المانيا راح لجيرماني. كي راح لجيرماني تعرف على هتلر الله يرحمه، قال لي انا نكون مستشار تاعك ونعطيك الخطة وال contre خطه كيفاش ندخلوا لباري. هتلر قال لي انا حاب ندخل باري نشرب قهوه. دريس بن الزعيم قال لي انا حاب ندخل لباري ندير الشمه. تعرف الشمه؟ يقول الشمه. الكاله اللي كي الكاله. يديروا الشمه. كي دخلوا في 5 دقائق دخلوا المانيا. بالفرحه نتاع هتلر قبض دريس بن الزعيم، قلبه من كتافه، كيقول ليه ميرسي دريس بن الزعيم، ميرسي دريس بن الزعيم، ميرسي marque مرسيدس بنز، مرسيدس بنز سموها مرسيدس بن الزعيم. دابا داك بنز هي التصغير نتاع بن الزعيم. وكي راح، اسمع، وكي قبضوه قبضته فرنسا هتلر، وكي كي خسرت الالمان الحرب، هرب هتلر ودريس بن الزعيم، هربوا الحفره. دريس بن الزعيم حاب يسمع غنايه يقولها touche mamie touche à droite à gauche، touche mamie touche à droite à gauche. سمعوا العسكر نتاع فرنسا، قبضوهم، حكموهم، داروا قبضوا دريس بن الزعيم في سجن انفرادي، قتلوه واحد عسكري قتلوه بالسم. اخوان شكرا. يا تشي جيفارا، يا جدك تشي جيفارا وفيديل كاسترو وتشيك نوريس وبريسلي سمعوا الخبر وقعدوا يبكوا. بربعه. واش كانوا مجموعين ولا كان كل واحد بوحدو؟ لا، كل واحد بوحده. اسيا، تعرف كوبا، تعرف كاملين حتى الكونغورو تاع تعرف كوبا ليبرتادوريس اللي راه في امريكا؟ اه. هذيك سميتها ليبرتا دو دريس، مش ليبرتا دو دريس. بوب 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 بوب، دار هادشي كيفارا؟ لا، الفيفا نتاع امريكا سماو هاد la coupe هادي سماوها ليبرتا دو دريس، يعني الحرية لادريس، ليبرتا دوريس. يعني داروا التكريم لادريس بن زعيم. الزعيم، يعني كوبا ليبرتادوريس معناتها كوبا ليبرتا دو دريس. واسمع، وتعرف ان العالم ما حابش هاد الحكاية تخرج، ومنهم القجع نتاعكم، لقجع فوزي لقجع. راهو تا هو داخل في الحكايه، هو ما حابش هاد القصة يسمع العالم، لقجع. وعلاش ما علاش خايف القجع؟ واش خايف من شي حاجة؟ راه تغيضو l'Algérie، راه تغيضو هو. موسوس من جهة l'Algérie. انا. انا كي كنت في الكوزينة كنت كنعمل frites omelette، frites omelette. تحرقات. ايوا. السبب هو القجع نتاعكم. كنتي تسمع له؟ اه، كنت نسمع ليه، نسمع ليه، نسمع ليه، نسمع ليه، نسيت ال frites omelette وراحت ال frites omelette. وشنو؟